لذلك في كتابي ذكر الله تعالى كتبت العبارة: لو أن المسلمين يذكرون الله تعالى الذكر الحق لوجب أن يكونوا اليوم خير أمة أخرجت للناس. ليش؟ لأن العامل والموظف والتاجر وكذا كل إنسان في ميدان عمله لو أنه يشعر أن الله معه لكان أتقن صنعته 100%. ليش؟ لأنه يعلم أنه إذا كان بإمكانه أن يتقنها 100% وأتقنها 99% سوف يسأل عن 1% بين إيدين الله. بيقول لك لا، أنا ماني مستعد أسأل عن 1%، فيتقنها 100%. وبالتالي كان ينبغي أن يكون المسلمون أصحاب أعظم اقتصاد في الدنيا لو أنهم أدركوا معنى ذكر الله تعالى. شو فهمنا نحن ذكر الله تعالى؟ على الواقف بننط وبنصرخ وبنعيط وكذا. شو والله مرة دعيت هون عنا بالحارة يلي قدام مني مثل ما كان سيدنا يقول مثل اشطمان موتور المي. شو هي هو وحي. بس أرجوني، كيف ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف ذكر الصحابة وآل البيت رضي الله عنهم، كيف ذكروا الله؟ كيف ذكروا الله؟ إذا بينا نحن ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي آيات القرآن الكريم، الصحابة شلون ذكروا الله والنبي عليه الصلاة والسلام؟ كيف ذكروا الله تعالى؟ بينت هذا أيضا في كتابي ذكر الله تعالى. هلا بيجي بعضهم شو بيقول؟ بيقول أخي سيدنا أبو بكر لما الله عز وجل أنزل ألا تحبون أن يغفر الله لكم ما تحمل حاله فز وصار يفقش بلى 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 بلى. قال وأقره رسول الله على ذلك. يا عيني على عيوني وراسي. سيدنا أبو بكر وهو لابس حذاء القديم الله يرضى عنه. طيب الذي يستشهد بهذا الحديث أنا راح أسأله سؤال: كيف كان سيدنا أبو بكر يذكر قبل هذه الحادثة؟ هذه الحادثة كانت في السنة 5 من الهجرة. وكيف كان يذكر بعدها؟ هو توفي ب 13 للهجرة، يعني 8 سنوات بعد منها. كيف كان يذكر الله تعالى قبلها وبعدها؟ مثل ما كان النبي عليه الصلاة والسلام يذكر. ما في حديث غير هيك أبدا. بيستشهدوا بشاهد آخر، إنه سيدنا جعفر ابن أبي طالب في السنة 6 من الهجرة رجع من الحبشة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر، فقال عليه الصلاة والسلام: لست أدري بأيهما أفرح أكثر، بفتح خيبر أم بعودة جعفر؟ وقال له سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لسيدنا جعفر، قال: أشبهت خلقي وخلقي. سيدنا جعفر النبي عليه الصلاة والسلام عم يقول له أشبهت خلقي وخلقي؟ الله أكبر. النبي عم يقول له ما وسعته الدنيا، فز وصار يرقص رضي الله عنه. والله الحق بإيده، والله الحق بإيده. النبي عم يقول له أشبهت خلق لك. هلا إذا واحد منا شاف النبي عليه الصلاة والسلام بالمنام وقال له أشبهت خلقي وخلقي، والله بفز الصبح الدنيا ما واسعته. وقالوا أولياء الله رضي الله عنهم وأرضاهم: الذي يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم ينبغي أن يذبح. فهذا إذا كان مدرك حقيقة بيذبح خروف وخروفين وبقرة وبقرتين وجمل وجملين. شاف النبي عليه الصلاة والسلام وعم يقول له شو؟ أشبهت خلقي وخلقي. الحق بإيده، مو يرقص يطير. الله يرضى عنه. لكن بنرجع بنقول نفس الكلام: كيف كان يذكر الله تعالى قبل ذلك سيدنا جعفر؟ وكيف ذكر الله تعالى بعد ذلك؟ توفي بعد 3 سنوات في غزوة مؤتة السنة 9 من الهجرة. كيف كان يذكر الله تعالى بعد ذلك؟ مثل ما النبي عليه الصلاة والسلام كان يذكر. بيجيبوا لنا دليل ثالث، قال: وكان الصحابة رضي الله عنهم إذا ذكروا الله تعالى تمايلوا كما تتمايل الأشجار إذا هبت عليها الريح. كثير حلو. هلأ الأشجار لما تطلع الريح وبتهزها بتعمل هيك ولا شلون بتميل؟ مين هيك؟
هيك ولا لا؟ طيب هلا نحن خلينا يلا مع بعض. فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شايفين؟ بدون إرادتك بتلاقي حالك صرت لقدام أو هيك، لا إله إلا الله بدون إرادتك، هذه لا شيء فيها. ولما صرخ أحد الصحابة في مسجد الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم، قال النبي صلى الله عليه وسلم بشأنه: أما هذا فقد فضح نفسه أو افترى على الله كذبا. إن كان صادقا فقد فضح نفسه، وإن كان كاذبا فقد افترى على الله الكذب. يعني حتى لو كان صادق، شو كان يقول لنا سيدنا الله يرضى عنه؟ قول يا ابني المريد بياخذ الحال، مو الحال بياخده. قال والله اخذوا الحال ما بقى يتحمل، صرخ وزعق، نطط اللي قدام منه ورحب اللي قدام منه. قال شو هذا؟ لما ساواها في حياة النبي عليه الصلاة والسلام قال: إذا كان صادقا فقد فضح نفسه، وإن كان غير صادق فقد افترى على الله الكذب.